exercice 1. Soit une thermostance NTC définie par le modèle mathématique suivant pour une température de 0 à 50 degrés Celsius. Bon, نفكركم ال NTC هي une résistance à coefficient température négative. بعد كي تزيد لا température هاد لا ريزيستونس تنقص. هكذا. دونك هنايا لا بروميير كيسيون عطاتني ليكواسيون تاع هاد لا ريزيستونس تيرميك. دونك RT est égal R25 exponentielle B 1 sur T moins 1 sur T25. Donc R25 هي la résistance à la température 25 degrés Celsius. هكذا. دونك انا واش عطاني البي هي 4000 كلفن. الكا هو الكلفن. تعرفوا الكلفن؟ اه صح. R25 100 كيلو ام. دونك واش معناتها هاد الان تي سي كي تكون لا température 25 degrés Celsius la résistance تاعها تكون 100 كيلو ام. La question تقول calculer la sensibilité absolue S ou la sensibilité relative alpha. عطيتكم لا فورمول تاعها. alpha هي S sur RT وين AT égale 25. صح نبداو S. S هي la dérivée تاع la résistance sur la température. Donc c'est la dérivée تاع البارامتر électrique تاعي اللي mesuré et voilà la résistance sur le changement تاع la température. معناتها كي تبدل لا température تاعي اون غروندور صغيره كومبيان ولا شحال تتبدل لا ريزيستونس. دونك ا كيل بوين التيرميستونس تاعي لي سونسيبل. دونك هنا كي نكالكيو لا ديريفي بارابور لا température تاع لا فورمول اللي شفناها دوكا تلقى موان بي سور تي او كاري فوا ار تي. ديريفي الفوقانية هذيك ار تي. تصدقوا عليها موا. وعلاش الموا؟ لا ديريفي تاع ليكسبونونسيال ياك ديريفي واش كاين لداخل. دونك لا فاريابل تاعنا هي 1 sur تي هي لا فاريابل. دونك عندك 1 sur تي موان 1 sur تي 25. كونستونت هذيك. دونك بون ار 25 كونستونت خلينا منها. البي كيف دونك هنا 1 sur تي 1 sur تي au carré. كي دير لا ديريفي تاع الكسر شايفين ولا لا؟ شايفين لا فورمول. دونك المقام au carré فوا لا ديريفي تاع النيميراتور فوا الدينوميناتور موا لا ديريفي تاع الدينوميناتور فوا النيميراتور. دونك منا جا الموا هكذا. دونك فما لا ديريفي مفهومة شيخ. نعم مفهومة. كملوا. دونك حنا لا كيسيون دوموندات نكالكيو لا سونسيبيليتي في 25 degrés Celsius. دونك اس 25 لا سونسيبيليتي 25 degrés Celsius هي شحال موان بي سور. هنا كونفرتينا من degrés Celsius لكلفن. هكذا. دونك 25 بلس 273.15 au carré فوا R25. R25 اللي مديتها لكم في لا كيستيون تلقى موان 4.5 كيلو اوم بار كلفن. هكذا. دونك لقيناها نيجاتيف بيسك علاش سي ان تي سي لا ريزيستونس تنقص مع لا température. كاين حاجه ماشي كلير لحد الان؟ شوية شيخ اس 25 كيف حسبتها؟ اس 25 نعاودو نوليو لا فورمول تاع اس. لا فورمول تاع لا سونسيبيليتي فاهمها؟ هي لا ديريفي تاع ار سو لا ديريفي تاع تي. هذه لا سونسيبيليتي تاع ان كابتور. مثلا انا حاب نعرف لا ريزيستونس تاعي ا كيل بوين تبدل مع لا température. هذا هو المعنى تاع لا سونسيبيليتي.
دونك ديريفيت لا فورمول اللي عطيتها لكم في لا كيستيون. لقينا هذه هي موان بي سور تي او كاري فوا ار تي. دونك ار تي هذه تبدل مع لا تمبيراتور، ما تقدر تكون ار 25 ار 20 سا ديبون لا كيستيون جو دوموندات. لا كيستيون دوموندات كالكولي لا سونسيبيليتي ا 25 دوغري سلسيوس. دونك هذا واش معناتها اس 25؟ لا سونسيبيليتي ماهيش كونستونت في ان تي سي، راهي تبدل مع لي تمبيراتور. دونك كي تكالكوليها 25 تلقى فالور، تكالكوليها 20 فالور، 10 40 50 انسي دو سويت. دونك لا كيستيون دوموند لك 25 دوغري سلسيوس. دونك اس 25 دوغري سلسيوس est égal à. دونك رومبلاسينا عندي البي ار تي شحال تولي؟ راكم معايا؟ ار تي تولي ار 25 100 كيلو اوم 100 كيلو اوم، ومن تحت لا تمبيراتور كونفرتابل كلفن. دونك سي 25 بلس 273.15. هذا ما كان. نلقى لا سونسيبيليتي موان 4.5 كيلو اوم بار كلفن. فهم؟ اوكي صح. دونك ابليكاسيون نيميريك. لا كيسيون تاني دوموندات لي لا سونسيبيليتي ريلاتيف. دونك شنو هي لا سونسيبيليتي ريلاتيف؟ هي اس سور ار تي معناتها لا سونسيبيليتي ابسولو divisé par la résistance اللي كالكوليت فيها هاد لا سونسيبيليتي. دونك tout simplement alpha 25 une sensibilité relative égale S25 sur R25. دونك هنا ابليكاسيون نيميريك ديريكت نلقى 0.045 كيلو بون كلفن موان 1 هكذا. الاوم تروح مع الاوم صح. دوك كي نشوفوا لا دوزيام كيستيون تفهموا المعنى تاع لا سونسيبيليتي ريلاتيف ولا شنو الفائده تاعها. بون هنا عندي بر كيستيون. تفضل. تفضل. عند هذه لا سونسيبيليتي ريلاتيف اسكو لو كان يعطينا عند تمبيراتور ديفيرون يعني اسكو لازم هذيك الاس والار يكونوا في نفس لا تمبيراتور؟ بيان سور بيان سور سي بون. شوف لا فورمول تاع اس راني داير ار تي موان بي سور تي او كاري ار تي معناتها ار راهي فاريابل. تري بيان. دونك لا سونسيبيليتي تتبع ار تي لازم يكونوا مع بعضها. سي بون عندك سي بون. دو كيستيون دو شوفوا موديل واحد اخر تاع لي كابتور ريزيستيف دو تمبيراتور سوا اون بي تي 100. شكون اللي سامع بلي بي تي 100؟ اسكو جاست عليكم هاد الكلمه ديجا؟ نو لي جون اللي داروا لي ستاج ولا يودي ورا شوفوا لي جون في يخدموا في الاندستري يخدموا في لوطوماتيزم تلقاهم يسمعوا بلي بي تي 100 اكثر من لي ان تي سي. لي بي تي 100 معروفين. Soit un PT sont définis par le modèle mathématique suivant pour une température T de 0 à 100 degrés Celsius. Donc, la formule RT est égal à R0 crochet 1 plus alpha 0 parenthèse T-0. هكذا. دونك الحاجة اللي تلاحظوها في هذه لا فورمول واش تلاحظوا؟ زيرو نعم موان زيرو. بون تي موان زيرو. علاش درنا تي موان زيرو؟ مامو زيرو ماك هي تقدر تنحيها مي علاش درناها؟ زيرو الكلفن شيخ. بون جوستومون عندها علاقه بالسلسيوس ولا الكلفن. كلفن لو كان انت كي ترومبلاسي لا تمبيراتور في ليزيكواسيون لازم دائما ترومبلاسي بالكلفن. هذا الكلمه تتبدل. ايه ولا لا؟ بصح انا هنا نقدر نحطها ديريكت اون سلسيوس. نقدر نحي موان زيرو ونخدم اون سلسيوس. علاش على جال الموا هذايا. دونك في الاصل هي وشنو هي لا تمبيراتور اون كلفن موا 273.15 نلقاها بسلسيوس. اي والله. دونك دبر راسك حبيت تكتب ديرها اون كلفن بصح هاد زيرو لازم ترجعو 273.15 تلقى تمبيراتور عادي بسلسيوس، ولا تخلي تي وحدها تنحي كاع الزيرو بصح شنو ترومبلاسي غير بسلسيوس تلقى كيف بون. بصح ماشي هذا واش حابين نسقسيكم وشنو الفرق بين كي تكومباريو هاد لا فورمول مع اللي قبلها مع تاع الان تي سي لينيار. راك تشوف لا لينياريتي هنا كي ترجع ليكواسيون هذيا تشوف تي وين راهوك راه في ليكسبونونسيال وزدنا راه في دينوميناتور. بصح هنايا عنده برك كان كوفيسيون ار 0 وكوفيسيون الفا 0. دونك ليكواسيون هي لينيير. بون عطاني هنا دي بارامتر ار 0 هي لا تمبيراتور في 0 ديغري سلسيوس هكذا
دونك 100 اوم راك ترماركيو صغيره. هنا كنا نخدموا في الكيلو اوم في الان تي سي. اعطاني الفا زيرو. الفا زيرو اللي هي لا سونسيبيليتي ريلاتيف 0,00389 كلفن موان 1. دونك لا كيسيون تقول كيف calculer la sensibilité S. La sensibilité relative alpha 25. Donc de la même façon, S il y a la dérivée de R sur T dt. La dérivée de RT par rapport à T. Qui dérive je le A0 R0 alpha 0 coefficient. R0 puisque هادو هما لي كوفيسيون اللي راهم مضروبين في T. هكذا. دونك نلقاو هاد الريزولتا 0,389 اوم بار كلفن. دونك كي تكومباريو واش لقينا هنايا في البي تي 100 مع واش لقينا في الان تي سي، واش رايكم؟ وقبيله نيجاتيف ودوكا بوزيتيف. بون معليش بصح الحاجه اللي تهمنا اكثر من السيني. هذيك فاريابل والاخرى كونستانت. بون وي هذه على بالنا بها. وشنو ثاني؟ ماك تشوف الشيخ سيد ماشي يسمع. شكون اللي ماشي يسمع؟ طفل او كومونتا قالك مانيش نسمع. قولوا اكتيف المايك يدخل في الاوديو بيتو. بروبليم عنده. والله ما على بالي. كان واحد اغوش كامل يخرج من الاوديو ويدخل. ودي عندك واحد سيو فهموه في الشات، سيو فهموه. خلاص كمل شيخ دوكي يريقليها. دونك نعاود نرجع السؤال تاعي. قلت لكم كي تكومباريو اس 25 كي تكومباريو اس 25 باردون دونك كي تكومباريو اس 25 تاع الان تي سي مع لا سونسيبيليتي تاع الان تي سي تاع البي تي 100. بون قلنا واحد من زملائكم قال هذه ماهيش لينيير. بون لينيير بون باردون الان تي سي ماهيش لينيير، بار كونتر بي تي 100 راهي لينيير. هذه حاجه الاولى. حاجه ثانيه راك تشوفوا الفرق كبير في لا غروندور. شوف هذه 4.5 كيلو اوم اي بالكيلو. وهنا عندي 0,389 اوم. في رايكم اسكو يكفيوني الاس وحده لا سونسيبيليتي ابسولو؟ اسكو تكفيني باش نحكم؟ باللي الان تي سي بلو سونسيبل على البي تي 100؟ نورمالمون قاعد تقولوا هكذا؟ مشكلش تكفي. ما فهمتش. كي تلو ماركي الاس 25 تاع الان تي سي وتلو ماركي الاس تاع البي تي 100 راك تشوف بلي وحده بزاف كبيره على الاخرى. اسكو يكفي سونسيبيليتي؟ اسكو يكفيك باش تحكم بلي الان تي سي راهي بلو سونسيبل على البي تي 100؟ لا شيخ لازم تحسب ريلاتيف جمله. هذه بالاون. فوالا لازم نشوفوا ريلاتيف. باسكو علاش؟ لازم تشوف ريلاتيف. شوف هذه مسيو وي مسيو لا باش نعرفوا لا سونسيبيليتي تكون اكثر نشوفوا لي صغيره. ما نسمع فيك مليح. معليش مسيو خلاص كمل. راح نسمع فيك هكذا عاودي. لا سونسيبيليتي كيفاش نعرفوا الكبيره ولا الصغيره؟ نشوفوا نو لا سونسيبيليتي باش نعرفوا لي بلو سونسيبل. نشوفوا الكبيره ولا نشوفوا كي تكون بالموان كي تكون بالبلوس؟ ما يهمناش المو ولا البلوس، تهمنا لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو داكور. يهمني المقدار اللي تبدل به. بون نعاود نرجع. بون سي فري بلاصو كي تشوف لا سونسيبيليتي ابسولو تلقى الان تي سي راهي بلو سونسيبل على البي تي 100. بصح لازم نروماركيو حاجه هي لا فالور نومينال. بون هذه تبدلت 4.5 كيلو اوم. بصح ايماجيني لو كانت لا فالور نومينال تاعها باغ اكزومبل 1 ميجا اوم. 1 ميجا اوم كي تبدل 4.5 كيلو اوم ماشي حاجه كبيره. راكم معايا ولا لا؟ فهمت. ايماجيني البي تي 100 تبدلت ب 0,489 مي لا فالور انيسيال تاعها كانت 1 اوم. دونك عندك كان شونجمون تاع قريب 40%. دونك هنا تجي الفايده. هنا يجي الفايده تاع لا سونسيبيليتي ريلاتيف. دونك نحكم لا سونسيبيليتي ابسولو نقسمها على لا فالور نومينال. اوكي دونك نديرو هنا لا ميم شوز البي تي 100.
Donc alpha 25 est égal S sur R25. Donc R25 معطاها ليش عطاني R0 donc نكالكوليها بهذه لا فورمول ابليكاسيون نيميريك نبدل برك 25 هنايا نلقى 109 اوم دونك نقدر نكالكولي الفا 25 نلقاها 0.00354 دونك كي تكومبار دوكا نقدروا نكومباريو راك تشوفوا باللي الفا 25 تاع الان تي سي راهي سوبيريور على الفا 25 تاع بي تي 100. بون شوفوا كي تكومباريو الفا 25 تلقاو الفرق شحال قولوا اكثر من 10 مرات 10 11 مره هكذاك 12 ابوبري بصح كي تكومباري سونسيبيليتي ابسولي شوف الفرق الكبير 4.5 كيلو 0.389 هنا الفرق راهو اكثر من 1000 اكثر من 1000 اكثر من 1000 مره 10000 مره اكثر من 10000 مره دوبل. هنا باش تعرفوا الاهميه تاع لا سونسيبيليتي ريلاتيف. Bon, la conclusion, les PT100 ont une réponse linéaire, mais la sensibilité relative des NTC est à peu près 10 fois plus supérieure. Donc les PT100 font la linéarité, ou les NTC, 10 fois plus, la sensibilité تاعهم 10 fois plus supérieure. هكذا. معليش نسقسيك. تفضل. R25 كيف حسبناها تلفتني ما عرفتش كيف. R25 هنايا. راك تشوف مع الكيرسور تاعي واش راني سيليكسيوني. راك تشوف لا فورمول. راك تشوف لا فورمول. عندي R0 وعندي ألفا 0 دونك عوضت تي برك ب 25. هاي لك. لقيت هذا مكان. واضح؟ واضح؟ لي سكساني دوكا. واضح شنو؟ دونك نعطيكم سؤال. اسكو لا نون لينياريتي تاع الان تي سي مانيش نسمع نعاود اسكو لا نون لينياريتي تاع الان تي سي اسكو تشكل لي مشكل اسكو دير لي ان بروبليم لا نون لينيار الان تي سي ماهيش لينيار هكذا باسكو لا سونسيبيليتي تاعها ماهيش كونستانت راهي تبدل كي شفنا لا كورب تاعها في التي دي شفناها بلي ماهيش لينيار لا كورب لوغاريتميك هذيك. دونك اسكو لا نون لينياريتي هذه اسكو معناتها اسكو تجينيني ولا اسكو تاثر على لو شوا تاعي معناتها على جالها نولي الان تي سي قال ما نخدمش بها ماهيش لينيار اسكو تكري لي ان بروبليم اسكو سي ان بروبليم اللي ما يتريقلش ما عنده حتى حل. زوجة لينيار ما تقدرش تريق ليها شي كل وحده اش تخدم. كيفاش تقدروا تريقلوها؟ لينيار مسيو. نعم رجعوها لينيار ما نقدروش. ترجعها لينيار تقدري كاين دي سيركوي يديروا هاد الخدمه يرجعوها لينيار. البروبليم تاعك نقص لك سونسيبيليتي في كالكو زون زعما باغ لا فان كاع تشوفها بلي هادي بدات تولي غير كونستانت. وي كي دير هادوك لي سيركوي تاع لا لينياريزاسيون تنقص لا سونسيبيليتي بيان سور. دونك عندك انت كورب اكسبونونسيال ترجعها دروات تروح لك لا لينياريتي. مي كاين اون ميثود ولا لا باز باش تنحي لا لينياريتي لازم تكون انتيليجونس. تقدر ديرها بإون بروغراماسيون اللي عنده فكره على البروغراماسيون. ايماجينيو تكتب بروغرام وتعمرو بلي كونديسيون ولا تحط ليكواسيون هذه لا نون لينيير هذه تكتبها بروغرام تاعك ستوكيها في ان بروسيسور. دونك غير تجيه غير يلقى لا ريزيستونس يدير الكالكول انفيرس ويستنتج تي سهله. لا دونك انا كي نعطيك هاد ليكواسيون نعطيك هاد ليكواسيون تتحكم من ان تي سي في لا رياليتي تميزور لا ريزيستونس تاعها تقدر تستنتج لا طومبيراتور ولا لا تقدر. دونك دير باك ليكواسيون انفيرس باللوغاريتم تكالكولي لوغاريتم نيبيريان وتلقى لا فورمول تاع تي ما يكون عندك حتى اشكال. دونك هاد ليكواسيون تقدر ديرها في اون كالكولاتريس. بون كالكولاتريس انا نقصد ان بروسيسور ان بتي بروسيسور تحط فيه هاد ليكواسيون يكون ديدي يدير هاد الخدمه سون زاري. دونك يميزور تجيه لا طومبيراتور ولا تجيه اون طونسيون
ويكونفيرتيها ان تمبيراتور. دونك شنو واش حيكون عندك زياده؟ يكون عندك ان بروسيسور. دونك اسكو لي بروسيسور غاليين معناتها الكو تاعهم طالع بزاف، وين درجه وين لازم نستغنى عليهم ولا ما نقدرش نديرهم؟ في رايكم نتوما؟ ماشي غاليين، ماشي غاليين. ميكرو. دونك انا ما دومونديتش حاجه 64 بيت لا 34 بيت لا 4 جيجا دو رام. suffit un petit processeur, un petit microcontrôleur dédié يدير الكالكول. بون ما يلحقوش $1. دونك فريمون لا سونسيبيليتي ماشي لا نون لينياريتي ماشي فريمون بروبليم. هكذا. دونك هذه شفاو على المعلومه. نروحوا ليكزارسيس 2. L'exercice 2 واش يقول؟ Le circuit de conditionnement montré dans la figure 1 est utilisé pour mesurer une plage de température T de 20 à 100 degrés Celsius. Donc R est un capteur de température de type PT100 avec R0 100 ohms et alpha 0 0,00385 Kelvin-1. Bon, la question. La question تقول comment choisir la valeur de R. شوفوا مليح الشيما هاي لك R هاكو معايا. Donc comment choisir la valeur pour assurer une résolution de 0,1 degré Celsius, sachant que l'auto-échauffement du capteur est donné par sigma ou la delta est égal à 0,025 Kelvin par milliwatt. Bon, هاد لا كيسيون مركبه معناتها باش نلحقوا لهاد لا ريبونس لازم نجاوبوا على بزاف اسئله. بون الحاجه الاولى نسقسيكم شنو هو لوطو ايشوفمون؟ كيتسخن من الكورون ما تسخنش من برا. الجول. تري بيان. دونك انا هاد لا ريزيستونس تاعي تيرميك هاديه الكابتور تاعي ريزيستيف اني حابو يديتيكتي لي باك لا تمبيراتور اكستيريور تاع l'environnement. هكذا. مي كوم هادي سون ريزيستونس راح يجوز فيها ان كورون. هكذا. دونك مادام يجوز فيها ان كورون راح تكون فيها ديسيباسيون باغ ايفي جول. راكم معايا؟ دونك كي تكون ديسيباسيون تاع لا بويسونس واش معناتها؟ يا اخي معليش نعاود. دونك راني نسمع مليح. راني نكسبليكي في لوطو ايشوفمون. دونك وشنو هو لوطو ايشوفمون؟ اكسبليكيت بلي الكابتور ريزيستيف تاعي راح يجوز فيه ان كورون. مادام يجوز فيه ان كورون مادام راهو في سيركوي راح يجوز فيه ان كورون دونك راح يديسيبي اون بويسونس. كي نقولوا اون بويسونس اوتوماتيكمون معناتها ايشوفمون. هكذا معناتها تمبيراتور تزيد. دونك هاد لا تمبيراتور نعتبرها ان بروي. دونك حتعطيني اون ايرور دو ميزور. باسكو علاش انا الكابتور تاعي راني حابو يقيس لي برك ولا نحبو يتاثر برك بلا تمبيراتور اكستيريور. راكم معايا لحد الان؟ وي يا شيخ ما فهمتش. ما فهمتش. نعاود. دونك هادي الار هاديه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. هاديه وين رايح الكيرسور تاعي. دونك هذا الكابتور ريزيستيف تاعي راهم برونشي في ان سيركوي. دونك راح يجوز فيها ان كورون اي ار. هكذا صح. كي يجوز فيها ان كورون اي ار دونك واش معناتها؟ معناتها حيديسيبي اون بويسونس. كي نقولوا اون بويسونس واش معناتها؟ معناتها ايشوفمون. هادي بار ديفو اي حاجه يجوز فيها ان كورون تسخن. كسوا تيليفزيون كسوا ديمو كسوا بورطابل كسوا اون لومب هادي حاجه معروفه. في جول. لي في جول. دونك انا هاد لي شوفمون هذا بالنسبه ليا حاجه غير مرغوب فيها. وعلاش؟ باسكو انا حاب نميزوري لا تمبيراتور اكستيريور برك تاع لونفيرونمون لا في لا شومبر لا في لا صال. مانيش حاب لي لوطو ايشوفمون ولا لي شوفمون تاع الكابتور تاعي ياثر على لا ميزور. جو بونس مفهومه. صح. دونك هاد لوطو ايشوفمون تاع الكابتور اللي بسبة الكورون اللي يزيد فيه راح يكري لي ان بروي ولا نعتبروه ان بروي راح يدير لي اون ايرور دو ميزور. دونك انا شاني حاب نكالكولي حاب نستيميه
ونشوف كيفاش نمينيميزيه بحيث لا كيسيون واش قالت لك؟ قالت لك راني حاب اون ريزوليسيون تاع 0.1 دوغري سلسيوس. معناتها راني حاب ليغور دو ميزور هذه لازم تكون صغيره على 0.1 دوغري سلسيوس. هكذا واش معناتها؟ معناتها هذا الكابتور ولا هذا المونتاج تاعي كي ميزوري به لا تمبيراتور عطاني مثلا 25 هكذا. دونك لا توليرونس ولا لا بريسيزيون كيفاش لازم تكون؟ على حسب الكاي تشارج تاعي. دونك راح تكون سوا 25.1 ولا 24.9. دونك هذه لا توليرونس تاعي ولا هذه لا بريسيزيون تاع الكابتور تاعي. دونك هذا هكذا واش راني حابو يخدم. لا مارج ديرور تكون بلوز او موان 0.1 دوغري سلسيوس. دونك لا كيسيون قالت لك القالي ار هاد لا ريزيستونس هذه ار. دونك كيفاش نكالكوليها باش نلقى اون بريسيزيون تاع 0.1 دوغري سلسيوس ولا اون ريزوليسيون تاع 0.1 دوغري سلسيوس. بروحها وحده قلنا السبه تاع ليو دو ميزور هذه جايه من لا بويسونس دي سي بي في الكابتور. دونك لا فورمول تاع لا بويسونس في اون ريزيستونس قولوها لي ار اي او كاري R fois E au carré. Donc A résistance, le A résistance, dissipe une puissance, R fois E au carré. Donc R fois IR au carré. Donc R هي هذه تاع الكابتور IR هو الكورون اللي يجوز فيها. Bon avec IR est égal VR sur RR. VR هاي ليك و RR هاي ليك. دونك شكون يقدر يفسر لي هاد ليكواسيون منين جات تاع اي ار تيغال في ار سور ار ار؟ شكون يقدر يفسرها لي منين جات؟ ها في تيغال ار فوا اي قلنا مي شوفي في ار وين راهيك وار ار وين راهيك. عندنا احنا بلي دي في زيرو في بلس ايغال في موان في الكومباراتور. ماشي كومباراتور راهو امبليفيكاتور او مود لينيير. امبليفيكاتور ما فيش الكورون داخل شيخ في الموا. وي دونك هاد لي دو ريزون. الحاجه الاولى كيما كنتو تشوفوا كاين ان روتور كاين ان فيدباك من الموا تاع لومبليفيكاتور vers la sortie تاع لومبليفيكاتور. دونك كاين اون بوكل دو روتور. دونك راني في المود لينيير. دونك مادام راني في المود لينيير دونك راني ندير ريفيزيون تاع لي زومبليوب. دونك مادام راني في المود لينيير معناتها لا طونسيون اللي كاينه في البلوس هي اللي كاينه في الموا. نسقسيكم با كيرسور يبان لكم كيرسور البلوس هذا يبان صح. دونك لا طونسيون اللي كاينه في البلوس هي اللي كاينه في الموا. دونك في ار تاعي راهي مابليكي على الار ار هكذا. الحاجه الثانيه الكورون هذا اي ار هذاك تشوفوا فيه هو نفسه اللي يجوز في ار ار. وعلاش؟ بيسك الكورون اللي يدخل في لونطري انفيرس في الموا نول اللي براتيكمون نول هكذا. دونك نقدر نعتبر الكورون هذا اي ار يجي منا ومن بعد يروح كومبليتمون في الار ار. دونك نقدر تو سامبلومون نابليكي لا لوا دوم. دونك اي ار هي في ار ديفيزي بار ار ار هكذا. دونك نعوض اي ار بالقيمه تاعها هنايا نلقى بي تيغال ار فوا في ار او كاري سور ار ار. مفهوم لحد الان؟ صح. ليشوفمون انترن دون ار هو شنو؟ هو دلتا تي تيغالا بي فوا دلتا. بغي نعاود نرجعكم دلتا اللي هو لوتو شوفمون تاع الكابتور. شوفوا اليونيتي تاعو راهي كيلفن بار ميلي وات. دونك اليونيتي تقدر تفهمك المعنى تاعو شنو هو. شكون يقدر يقول لي المعنى تاع البارامتر؟ شاك ميلي وات عندك 0.025 كيلو كيلفين. دونك الكابتور تاعي بور شاك 1 ميلي وات يديسيبيها لا تمبيراتور تاعو تزيد ب 0.025 كيلفين. دونك هذا واش معناتها لوطو يشوفمون. دونك باش نكالكولي دلتا تي معناتها شونجمون دو تمبيراتور في الكابتور تاعي سيفي باك نمولتيبلي دلتا لا بويسونس فوا لا بويسونس هكذا. دونك باش الواط يروح مع الواط بقى لي غير l'unité تاع température. Donc l'échauffement interne dans R est égal delta T fois P. Delta T est égal à P fois delta. La conception doit assurer
que delta t est toujours inférieur à la résolution de mesure désirée. Delta, donc delta t لازم تكون inférieur à 0,1 degré Celsius. Donc هذا هو الكاري تشارج تاعي. هذه لا كيسيون جو دوموندات لي. لازم لا ريزوليسيون ولا ليرو دو ميزور لازم تكون صغيره على 0,1 degré Celsius. راكم معايا لحد الان؟ صح. دوكا ابليكاسيون نيميريك نكالكول دلتا تي. بون هنا كاين ملاحظه بي. بون ليرور وقتاش تكون ماكسيمال ليرور دلتا تي وقتاش تكون ماكسيمال؟ تكون تمبيراتور ماكسيمال 100 ديجري. بون كي تكون بي ماكسيمال هكذا. وبي وقتاش تكون ماكسيمال؟ 100 ديجري سلسيوس. كي تكون ار ماكسيمال فوالا. و ار وقتاش تكون ماكسيمال؟ 100 degré Celsius. دونك هنايا نكالكولي لو بير دي سيناريو ولا الورست كيس سيناريو هكذا، معناتها اقصى درجه ولا اسوء سيناريو. وشنو هو اسوء سيناريو؟ هو السيناريو اللي تكون عندي فيه ليغور الكبيره كاع. وهذا وقتاش يكون؟ كي تكون لا تمبيراتور 100 degré Celsius. دونك كي تكون تي ديغال 100 degré Celsius ار دو اي دونك رومبلاسي بار ار 100. دونك من الان فصاعد هذه الار نعوضها بار 100 هكذا. دونك انا عوضت هذه ليكواسيون بي فوا دلتا. بي هي هاي لك ار 100 فوا في ار سور ار ار او كاري. دونك هذه تاعي اللي هي البي فوا دلتا. فهم؟ هذه هي هذه. والبي تاعي هو هاوليك. دونك رومبلاسيت ار بار 100. بون لا كونديسيون لازم تكون صغيره على 0,1 degré Celsius هكذا. بون كي نقول اسكو نقول 0,1 degré Celsius ولا 0,1 كلفن؟ degré Celsius. وعلاش؟ شكون عنده جواب واحد اخر؟ كلفن. لخاطر سلسيوس يبدا من بليس 200 حاجه كلفن. والاجوبه تاعكم في زوج غالطين. باسكو بيزوج صحاح. ما كان لك باسكو الكلفن التمبيراتور بيزوج نقبلهم. باسكو علاش؟ انا ماشي نحوس على لا فالور تاع لا تمبيراتور، نحوس على ان شونجمون. نهضر على دلتا تي. انت كي تكالكول دلتا تي شوا تكالكولها بسلسيوس ولا بكلفن تلقى لا ميم شوز. باسكو بيسك هذاك 273.15 راح يروح تكالكولي ان شونجمون. كيف لا ديفيرونس. فوالا. دونك انا ما تهمنيش سوا سلسيوس ولا كلفن لا ميم شوز. بون لازم تعرفوها باش تقدروا تصراكم الكونفوزيون. شكون جا حيقول حاجه؟ دونك نكمل. دونك هنا خرج ار ار بيسك لا كيسيون قالت لكم لقاو لي ار ار هي لانكونيو. دونك ار ار نخرجها لازم تكون سوبيريور في ار لا راسين ار 100 دلتا 0,1 سور 0,1. دونك هنا نكالكولي ار 100 نكالكولي بليكواسيون تاع البي تي 100 كيما شفنا من قبل. دونك تي ترومبلاسا ب 100 degré Celsius. باردون 100 هذه 600 اوم. عطاني لي بارامتر عندي الار 0 وعندي الالفا 0. دونك 100 هنا رومبلاسيتي لا تمبيراتور ب 100 degré Celsius est égal à 138,5 اوم. دونك هذه ار 100. دونك كي ترومبلاسي هذه ار 100 في هذه ليكواسيون تلقى هاد لا كونديسيون اون دوا شوازير ار دو تيل سورت لازم تكون كبيره ا 930 اوم هكذا. دونك الجواب تاع السؤال هو pour obtenir une résolution inférieure ou une erreur de mesure inférieure à 0,1 degré Celsius لازم لي une résistance RR اللي هي هذه في السيركوي تاعي لازم تكون كبيره على 930 اوم هكذا. وي معليش تعاود لي ملي شونفمون انتر راحت كونيكسيون عادت ولات صافي تبلوكي لي كلش. ما فهمتش كاع واش درتو. نعاود باختصار. بون باش يكون في علمكم هذه لا سيسيون هذه كاع راهي مونجستريها. دونك من بعد نحطها في يوتيوب اللي حاب يعاود يرجع. من بعد نعطيكم اللي تعاودوا تفرجوها كاع. معليش نعاود باختصار. دونك قلنا الكابتور ريزيستيف تاعي سي ان كابتور تمبيراتور ريزيستيف. دونك مديور باش يميزوري لا تمبيراتور اكستيريور. بصح شنو عندي ان بروبليم وهذا الكابتور تاعي راح يجوز فيه ان كورون. كي يجوز فيه ان كورون معناتها حيديسيبي اون بويسونس. كي ديسيبي اون بويسونس معناتها راح يسخن هو من الداخل.
دونك هاد السخانه اللي من الداخل نعتبرها ان بروي باسكو علاش سي اون دو ميزور. انا تهمني برك لا طومبيراتور اكستيريور تاع لا شومبر تاعي ولا تاع لا بياس تاعي. لا طومبيراتور انترن تاع لا ريزيستونس ولا تاع الكابتور تاعي هذه تكري لي بروبليم. دونك تعطيني اون ايرور دو ميزور هكذا. دونك لا كيستيون واش قالت لي؟ قالت لي كالكولي ار لا ريزيستونس ار اللي هي هنا في السيركوي. كالكولي عطي لها اون فالور بور اسيوري كو l'erreur de mesure لازم تكون inférieure à 0,1 degré Celsius. دونك هذه هي لا كيستيون. عطاني بارامتر اللي هو لوتو ايشوفمون تاع الكابتور تاعي. دونك شنو يقول لي؟ بور شاك 1 ملي وات دي سي بي داخل الكابتور لا تمبيراتور انترن تاعو راح تزيد ب 0,025 كلفن. دونك هذه هي ليغ دو ميزور تاعو منين جايه من لوتو ايشوفمون. دونك واش درنا؟ كالكولينا بي تاعو لا بيسونس دي سي بي لداخل بيسك هي السبه هي اللي تجي منها ليشوفمون لا فورمول. دونك لا لوا ار فوا اي ار او كاري تاع لا بيسونس تاع اون ريزيستونس. ومن بعد كالكولينا اي ار هي في ار سور ار ار. رومبلاسينا اي ار بلا فالور تاعها لقينا بي هكذا. دونك لا فورمول تاع دلتا تي اللي هي ليشوفمون معناتها الشونجمون تاع لا طومبيراتور هو بي فوا لوتو ايشوفمون. دونك عندي هنايا كوم سي ان تو ديشوفمون ملتيبلي في لا بويسونس ملي وات. دونك ملي وات يروح ملي وات نلقى ليشوفمون تاعي دلتا تي تاعي معناتها الكابتور تاعي هذا شحال يسخن اكوز الكورون اللي يجوز فيه لا اكوز لا بويسونس اللي ديسيبا داخلو. نكملو. دونك لا كيسيون نفكركم بها قالك دلتا تي لازم تكون انفيرا 0,1 دوغري سلسيوس. دونك هذه لا كونديسيون تاعي لازم نلقاها لازم ناسيوريها. هنا ملاحظه بي وقتاش تكون ماكسيمال ا تي ايغالا 100 دوغري سلسيوس. دونك هذا هو البير دي كا. دونك نرومبلاسي في لا فورميل تاع هذه ار نرومبلاسيها ب ار 100 بيسك هنا ار تكون كبيره. Donc R100 est égal à VR sur R au carré. Donc on remplace هنايا fois l'auto-échauffement. Donc هذه هي l'équation تاعي. La condition لازم تكون صغيرة على 0,1 degré Celsius. Donc الباقي كاع application numérique. خرجت RR هاد لا فورمول. calculé R100 بليكواسيون تاع البي تي 100 كيما شفنا في l'exercice précédent. لقيت الريزولتا RR est égal à bon RR لازم تكون supérieure à 930 ohms. دونك هذه هي لا كونديسيون تاعي. شوف وي الفي ار والار ار شحال؟ الار ار راني نحوس عليها والفي ار لا مثلا عندنا باش نكومباريوها خرجت لنا 930. ماشي عندنا لا ماشي نكومباريها. لا كونديسيون لا كونديسيون معناتها باش ناسيوري دلتا تي تكون صغيره على 0,1 لازم ار تاعي لازم تكون سوبيريور 930 اوم. لا كيسيون تقول لك كومون شوازيغ لا فالور دو ار. دونك الجواب لازم تكون كبيره على 930 اوم. كيفاش عرفنا ماشي ب 930 اوم؟ عوضت هنايا هاي ليكواسيون تاعي. شيخ الفي ار وراهي الفي ار نعطيها لكم في لافان دوني في ار تيكال 5 فولت. اوكي لكم في لافان تاع ليكزارسيس. شيخ لو كان باغ اكزومبل نزيدو في لا فالور تاع الفي ار راح يتمينيميزا هذايا اسمو دلتا تي راح يولي صغير اكثر. تزيد لا فالور تاع في ار. اها كي تزيد في ار واش صرا الكورون يزيد. الكورون يزيد وكي يزيد الكورون معناتها تزيد لا ديسيباسيون. دونك كل ما تزيد في ار كل ما تزيد ليرور. دونك ما في ار تلعب دور. مي هنا يعطيك في ار فيكس باسكو على جينيرالمون لي طونسيون داليمونطاسيون يجيو فيكس ما عندكش لو شوا بزاف. راح تكون سوا 5 فولت سوا 3.3 فولت سوا 12 فولت سوا 24 فولت. هادو هما لي ستاندار اللي كاينين. ماشي بار كونت لي ريزيستونس عندك لو شوا فيهم. دونك سي بور سا نعتبرنا في ار فيكس ولو شوا يكون في ار ار. بون ندوزو لا دوزيام كيستيون. Proposer une valeur de RR afin d'obtenir une sensibilité S égale 1 mV par degré Celsius. Donc هنايا
هنا عطاني لونيتي تاع سونسيبيليتي عطاها لي دونك elle est différente على لا سونسيبيليتي تاع البريمي اكزرسيس دونك هنا كالكوليت لا طونسيون باسكو علاش كابتور تاعي راه فان سيركوي دونك ما تهمنيش نعرف لا ريزيستونس بارابور لا طومبيراتور مادام راهو في سيركوي دونك تهمني لا طونسيون تسورتي بارابور لو شونجمون دو لا طومبيراتور هكذا دونك هنايا لا كيسيون قالت لك لازم لي اون سونسيبيليتي تاع 1 ملي فولت بار دوغري سلسيوس دونك اس هي وشنو هي دلتا في سور دلتا تي هكذا دلتا في ولا دلتا تي ولا دلتا في ولا لا ديريفي كيف تاع شنو دلتا في جينيرالمون هنا غروندور كبيره مش كيما لا ديريفي تكون صغيره بون دوك شوف كيفاش تكالكولا دونك في زيرو كيفاش لا فورمول تاعها نعاود نرجعو باش تشوفو في زيرو في زيرو هايلي دونك هي لا ديفيرونس دو طونسيون او بور دو ار دونك كيفاش نكالكوليها بلا لوا دوم دونك سي ار فوا اي ار هذا تو سامبلومون دونك ار فوا اي ار اي ار هي في ار سور ار ار كيما لقيناها مع الاول ما نساوش لا كيسيون هي توجور نحوس على ار ار دونك سي بور سا لازم ندخل ار ار في الكالكول تاوعي دونك دلتا في 0 سور دلتا تي est égal à VR sur R VR sur RR اللي هما كونستون بين زوج فوا دلتا ار بون كونستون بارابور لا طومبيراتور هذا واش قصدي كونستون فوا دونك لا ديريفي تابليكا برك على الار هذه دونك فوا دلتا ار سور دلتا تي دونك هذه لا سونسيبيليتي تاعي دونك تقدر منين جات اسمه منين جات دي ار على دلتا تي دونك اني نابليكي لا ديريفي على لا فورمول هذه دونك هادو مادام كونستون ما عندهم حتى علاقه ما عندهم حتى ديبوندونس لا طومبيراتور دونك يخرجوا دونك لو دلتا سور دلتا تي تابليكا على الار برك هكذا دونك لازم تكون نلقى 1 ملي فولت بار كلفن دونك بكل سهوله نخرج ار ار تاعي من هاد لا فورمول دونك في ار سور 1 ملي فولت بار كلفن فوا دلتا ار سور دلتا تي دلتا ار سور دلتا تي هي ليكواسيون تاع البي تي 100 هي الفا 0 فوا ار 0 هكذا نعوض كلش نلقى ار ايتيغالا 1925 اوم هكذا دونك هنا اون شوازي ار تيغالا 1930 اوم شكون يقدر يقول لي وعلاش كيزيستيش ريزيستونس تاع 1925 ما تكزيستيش في ستاندار دونك نخيل قريبه كاع ليها 1930 اوم بون مادام راني في لي ميزور مادام راني في الدومين تاع لا بريسيزيون لازم نخيل اون ليسونس دو بريسيزيون ولا دو بريفيرونس نخيل اون ليسونس دو بريسيزيون 0,1% دونك لا سونسيبيليتي ريال va être كي تكالكولي شحال تبدل راح تكون 0,36 بلو بوتيت كو 1 ملي فولت بار دوغري سلسيوس هكذا دونك بيسك لا ريزيستونس مادام لا ريزيستونس تاعي ما راهيش اكزاكتومون 1925 راه 1930 دونك لا سونسيبيليتي تاعي ماش حتكون اكزاكتومون 1 ملي فولت بار دوغري سلسيوس اوكي دونك كي ترومبلاسي هنايا ار بهاد لا فالور تاعها تعاود كالكولي لا سونسيبيليتي راح تلقاها صغيره ب 0,36% على لا فالور ديزيري لا فالور انفيزاجي فهم سي بون دونك شكون ما فهمش هاد البوان دوزيام كيسيون شكون اللي ما فهمهاش صح جوزو البروشين اكزرسيس بون عندي تروازيام اكزرسيس Bon, troisième exercice. Il est simple. Bon, le schéma تاعو, le montage تاعو سهل, ما فيش. Donc, proposer une conception du circuit de la figure 2 qui permet d'obtenir une sortie V0 de 0,5 à 5 volts en réponse à une masse appliquée sur le capteur de force R, sachant que R est égal à 200 kΩ en repos et 20 kΩ pour une masse de 25 kg. Donc, لازم déterminer les valeurs inconnues du circuit تاعي. Donc, les valeurs اللي ما نعرفهمش هما
ولا لي بارامتر السيركوي تاعي اللي ما نعرفهمش هما الفي ار والار ار. دونك لازم نخيرهم دو تيل سورت كو تكريالي اون سورتي في 0 اللي تبدل من 0.25 ل 0.5 ل 5 فولت. لوقتاش؟ بون عندي هنا دي كونديسيون. ار هذا سي ان كابتور دو فورس، دونك يكون اون روبو. معناتها ما نابليكي عليه حتى فورس. لا ريزيستونس تاعو تكون 200 كيلو. كي نابليكي عليه وزن ولا اون ماس تاع 45 كيلوغرام، لا ريزيستونس تاعو راح تولي 20 كيلو اوم. راكم معايا؟ دونك هادو معطيات. دونك السؤال كيفاش نخير ار و في 0 باش السيركوي تاعي كيفاش يولي يخدم. كي يكون غوبو معناتها ما كاين حتى وزن مطبق على الار تاعي، نسحق في 0 هذه تعطيني 0.5 فولت. بار كونت كي نابليكي عليها 45 كيلوغرام نسحقها تخرج لي 5 فولت هكذا. دونك هذا سي ان امبليفيكاتور. واش من نوع؟ شكون يقدر يقول لي لا كونفيغوراسيون تاع هاد لومبليوب؟ اسكو نون انفرسور، ديفيرونسيال، سويفر، انفرسور، وشنو النوع تاعو تاع هاد لا كونفيغوراسيون؟ سويفر شيخ. لا نعم سويفر ماشي سويفر يا جماعه. هذه حاجه لي معرفه تاع لي زومبليوب حاجه انديسبونسابل في هذا الموديل. دونك راني نسقط فيكم حاجات تاع باز تاع لي باز تاع لا باز. وزيد نفكركم مليح بلي درنا سيونس تاع ريفيزيون. لا سيونس الاولانيه كاع تاع تي دي درنا سيونس دو ريفيزيون ونعاودت لكم مليح لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. دونك اقل شيء تكونوا على بالكم بهاد الامور. الو شكون يهضر دوكا؟ نعم انفرسور وي سي ان انفرسور. دونك سي ان انفرسور. كيفاش تعرفوا الانفرسور؟ بوكلي في الموا. نعم بوكلي في الموا. لي زومبليفيكاتور لينيير كاع مبوكلين في الموا. انفرسور باسكو السينيال دوندري تاعي مابليكي في الموا. كاين من نوع تاعي. نعم شحال كاين من نوع؟ بون هما المعروفين كاع تاع لا باز معروفين كاع 4: الانفرسور، نون انفرسور، سويفر و ديفيرونسيال. مي كاين بزاف انواع واحد اخرين، كاين الانتيغراتور، ديريفاتور. مي على الاقل هاد الربعه اللي مهم بزاف في الموديل تاعنا. نعاود سويفر، نون انفرسور، انفرسور و ديفيرونسيال. دونك نكملو. لا فورمول تاع الانفرسور القانون تاعو هو موا، دونك لا سورتي تكون نيجاتيف ولا لو سيني تاعها يكون انفيرسي بارابور سينيال دونتري ولا بارابور لا طونسيون ابليكي في لونتري. دونك لا فورمول تاع الانفرسور هي عندي الموا فوا لا ريزيستونس دو روتور لي ار ديفيزي بار لا ريزيستونس سيري تاع السينيال تاعي اللي في هذه الحاله تاعنا هو الكابتور فوا في ال اللي هو السينيال اللي مابليكي في لونتري. دونك هذا هو القانون تاع الانفرسور. دونك هنا يستلزم دونك ار فوا في ار. دونك ار هذه جبتها من هذا الكوتي، ار فوا في ار تيغال موا ار فوا في 0 هكذا. دونك هذه هي لا كونديسيون تاعي. صح كملوا. دونك هذو نحوس عليهم. دونك كملوا. دونك ار فوا في ار. هنا ندير ابليكاسيون نيميريك. نبدا بالحاله الاولانيه. عندي 200 كيلو اوم، ار نعوضها ب 200 كيلو اوم هكذا، اللي هو الحاله اللي طات على روبو. بعد كيكون كابتور تاعي ما ابليكي عليه حتى فورس. دونك ار 200 كيلو اوم في ار بون باردون في اوت هي 0.5 فولت. دونك شاني ندير باش تتبعوا معايا. دونك ار فوا في ار تاعي هما هامليك هكذا. دونك راني نحكم هادو ار فوا في 0
راني ندير تطبيق عددي، يعني نعوض. الحالة الأولى هي 200 كيلو أم، هي ليطا دو غوبو، يتمشي مع 0.5 فولت تاع الفي اوت هكذا، ويساوي الحالة الثانية 20 كيلو أم، بعد كي يكون عندي اون ماس تاع 45 كيلوغرام فوا 5 فولت. دونك هادوما لازم يكونوا ساتيسفي. راكم معايا ولا لا؟ راكم فاهمين علاش درت هكذا؟ درنا وحده تاع لو لا نعاود. دونك عندي هذه مفهومه جبدناها. ار فوا في ار تاعي هاي ليك. دونك هذو نحوس عليهم. ار و في زيرو دوك نعوضهم بالقيمه تاعهم. دونك ليكزاريس عطاهم لي في الكاي تشارج. انت كي دير ان ديزاين تاع ان كابتور ولا سيركويت كونديسيونمون تاع ان كابتور، دونك تكون على بالك وراك رايح ولا لا. دونك هادو بالنسبه لك معطيات. دونك انت السيركويت تاعك راك حابو يتبدل، راك حابو كي تكون اون ريزيستانس تاع 200 كيلو اوم. بون كي يكون الكابتور دو فورس تاعي اون روبو، راني حاب لا سورتي تاعي تكون 0.5 فولت. دونك عوضت ار عوضتها هنايا 200 كيلو اوم، و في زيرو تاعي هنايا عوضتها ب 0.5 فولت اللي هي هنايا. هذه الحالة الأولى اللي هي ليطا دو غوبو. والحالة الثانية كي تكون اون ماس تاع 45 كيلوغرام، عاود ثاني عوضت بصح هذه المرة ار عوضتها بشحال؟ ب 20 كيلو اوم. الشيخ معليش لي وقت لا كونيكسيون. منين نعاود لك؟ ليكزارسيس 3 لحقتي كي بديناه؟ جات راحت لها كونيكس. ليتيديون تهضر دوكا تسمع فيا؟ طون كمل. فهمت، راحت لي كونيكسيون راح. راكي تسمعي فيا هكذا؟ بون نعاود مرة أخيرة. دونك هاد ليكواسيون هي ليكواسيون تاع الانفرسور تاعي تاع لومبليفيكاتور او مود انفرسور. دونك هنايا عندي ار و في ار راني نحوس عليهم باش نساتيسفي هاد الكاي تشارج. وشنو هاد الكاي تشارج؟ عندي ار فوا في زيرو. كي تكون ار ولا كي يكون الكابتور دو فورس تاعي اون روبو، معناتها ماني نطبق عليه حتى وزن، تكون عنده اون ريزيستونس تاع 200 كيلو اوم. دونك عوضت 200 كيلو اوم. لا طونسيون في زيرو المقابله اللي تقابل لا ريزيستونس في هذه الحاله لازم تكون 0.5 فولت. دونك ليكزارسيس اللي فرضها عليا. الحاله الثانيه كي تكون عندي اون ماس تاع 45 كيلوغرام، ار تاعي الكابتور تاعي تكون عنده اون ريزيستونس تاع 20 كيلو اوم، وتقابلوا اون طونسيون تاع 5 فولت في لا سورتي. اوكي. دونك هادو ليكزارسيس خيرهم باش برودوي تاعهم يكون لو ميم. دونك برودوي تاعهم واش حيكون؟ موا 100 كيلو فولت، باردون موا 100 كيلو اوم فولت. دونك هذه هي لا كونديسيون. دونك ار فوا في ار لازم نخيرهم دو تيل سورت كو لو برودوي تاعهم يكون موا 100 كيلو اوم فولت. دونك بون مادام هنا دوك عندي لو شوا، دونك كل واحد تقدر كيفاش تكون لا ريبونس تاعو. وهنا شي معليش تعاود. منين نعاود لك؟ ما اكزرسيس 3 راحت لي تريسيتي كورون. صح. دونك هاد لومبليفيكاتور هاد السيركوي اللي كيتشوف فيه سي لومبليفيكاتور اوبيراسيونال مكونفيغوري في المود انفرسور. دونك المود انفرسور ليكواسيون تاعو معروفه هي هاي ليك. دونك في زيرو لا طونسيون سورتي هي ار ديفيزي بار ار فوا في ار. دونك هاد ليكواسيون معروفه. شيخ باركور هذه هكذايا ولا ما فهمتش؟ ولا خرجناها؟ قلت باركور هذه ليكواسيون هذه هكذايا ولا خرجناها؟ تقدر ديمونطريها. احنا ماش حنديمونطريوها. زيرو ما دير دو طونسيون. نعم. ما فهمتش، عاودي السؤال تاعك.
قالت لك اسكو ديفيزور دو طونسيون تابليكي لي لوا تاع لي سيركوي، لا لوا دوم، ديفيزور طونسيون، لا لوا دي ماي. وشنو تعرفي برك باللي الكورون اللي يدخل في لومبليو بزيرو ولا طونسيون اللي في المواجهه بلوس لا مام. شيخ كيفاش خرجتها هذه بزيرو؟ كيفاش خرجتها باش ما نضيعوش الوقت؟ هذه حاجه ما تهمناش. بزيرو ليكواسيون اني جاي هاد ليكواسيون ديها كيما راهي. حبيتي تعرفي كيفاش خرجت؟ حوسي في الانترنت تلقاي بليزيور ديمونستراسيون هكذا. مانيش حنطالبك انا في ليكزامان ولا في انتيروغاسيون نقول لك خرجيها لي، تسمى تعطيها لنا في ليكزامان. سوا نعطيها لك مو هذه ايكواسيون سيغ ما تكون تعرفها، دونك نقدر ما نعطيهاش. نعطيها كي تكون كومبليكي، قال ديفيرونسيال بوتيت ماشي كاع الناس يحفظوا، يقدروا يحفظوا ليكواسيون تاع ديفيرونسيال بيس كبيره شويه. مي هذه نتوقعك تكون تعرفها، هذه تعلم. ماش اوبليجيو نخرجوها شيخ. بيان سور ماشي لازم ديمونطريها لي، حطها لي كيما تعرفها. بس هذا ماشي موديل تاع الكترونيك فوندامونتال. دونك كمل. بصح شيخ هي شغل تختلف من سيركوي ماشي تاع تحفظها ولا ما شاك فوا يتشونجا سيركوي راح تجبد. كيفاش يتشونجا؟ واش تقصد يتشونجا؟ زعما هذا لو مونتاج ماشي هو راح يكون المام يا اخي. عندنا هذا المونتاج يسمو انفرسور، ما كاش انفرسور واحد اخر. واش تقصد اسامي تاع ليسونس يتبدلوا؟ لا ماشي الاسامي، قصدي لو كان يكون مونتاج واحد اخر كيما هكذا يوم بعد فيه هذه ليكواسيون خاصه بالانفرسور برك. انا كشغل قلت كاين دي بلوك اون بلوس غوليي مع هذا لو مونتاج هذا. باسكو راح يتشونجا. حبيت تقول الدوزيام ايطاج تاع امبليفيكاتور اوبيراسيونيل. اكزاكتومون. تتريتي كل بلوك وحده. احكم هذا وحده، تخرج في اوت، ومن بعد في اوت هذه يعتبرها لونطري تاع ليطاج سويفون. دونك كيما اعتبرت هنا في ار هي لونطري، دونك بارابور ليطاج سويفون تعتبر في اوت تاعك هي لا سورتي، هي لونطري باردون. دونك عاودوا نوليو لا بريمير سيونس تاع تي دي تاعنا. دونك اكسبليكيت لكم مليح كيفاش لاناليز تاع لي سيركوي ا باز دومبليو، وبعثت لكم ثاني لا ديمونستراسيون تاع كونفرتيسور 420 مليون امبير 0.5 فولت. وين بعثتو؟ بعثوا الديليغي نورمالمون كومينيكاو لكم، بعثوا لكم. حطيته في الجروب. عندنا بزاف حطيته في الجروب، كنا مازال ما نقراو. خلاص دونك راهو عندكم. On m'explique en détail. Donc c'est un circuit à deux amplis, donc deux étages. Donc fait analyse détaillée كيفاش ديماري من لونطري حتى تلحق لا سورتي، كيفاش تلقى ليكواسيون فينال. نكملوا. دونك هذه ليكواسيون تاع الانفرسور تاعي. دونك خرجنا هذا، كتبناه على هذا الشكل ار فوا في ار تيغال موان ار فوا في زيرو. دونك ار فوا في ار خليتها هاي لك يساوي، دونك هادو درت لهم تطبيق عددي، عوضت لي فالور تاعهم من ليكزارسيس. دونك ار هنا عوضتها ب 200 كيلو اوم، وفي زيرو عوضتها ب 0.5 فولت يساوي. زدت عاود تطبيق عددي واحد اخر، هذه المره درت الحاله الثانيه بعد كيكون كابتور دو فورس تاعي فعليه وزن، نطبق عليه وزن تاع 45 كيلوغرام. في هذه الحاله ار تاعي راح تكون 20 كيلو اوم، وفي اوت تاعي لا طونسيون سورتي تاعي راح تكون 5 فولت. دونك الريزولتا تاع البرودوي راح يكون موان 100 كيلو اوم فولت، موان 100 كيلو فولت باردون موان 100 كيلو اوم فولت. دونك هذه لونيتي تاعي كيلو اوم فولت. دونك هنا عندي لو شوا، عندي ان برودوي برك، دونك ار و في ار نقدر نخيرهم، عندي الاختيارات. دونك انا خيرنا في ار ستاندار موان 5 فولت، خيرت طونسيون نيجاتيف. وعلاش خيرتها نيجاتيف؟ ما نقدرش تكون ريزيستانس نيجاتيف. نعم ما نقدرش تكون ريزيستانس، ما نقدرش تكون نيجاتيف. بيان سور باينه. مي علاش خيرتها؟ كنت قادر لا طونسيون نديرها بوزيتيف. ماشي كنت قادر، مي كنت قادر باردون كنت قادر نديرها هي بوزيتيف، بصح لا سورتي في هذه الحاله لا سورتي تولي ليا نيجاتيف. هكذا. دونك انا ماذا بيا لا سورتي تكون بوزيتيف، دونك درت لونطري نيجاتيف موان 5 فولت، ولقيت اون ريزيستانس وخيرت اون ريزيستانس تاع 20 كيلو. دونك التطبيق عددي سهل، 5 فوا 20 كيلو تلقى 100 هكذا.
شو واحد عنده سؤال؟ بون نفتحوا قوس. هذه حاجه مازال ما قريتوها، ما يعطيكم سؤال برك. كيفاش تحصلوا على طونسيون نيجاتيف؟ ايه كيف؟ شكون فيكم عنده الجواب؟ يعني قلبوا لي بورن. لا تقلب لي بورن. ايه بلاص بوزيتيف ديروا نيجاتيف، واللي يمشي انفيرس شيخي، يمشي في السيركوي يمشي انفيرس. واش حبيت؟ ما فهمتش مليح الاخر تاعك. واش هو الفي ار واش تحط فيها؟ عندنا السيركوي شيخ تاع نقولوا دي سي فولت شيخ، هي انا ما يجي البوزيتيف من الفوق باش يجي كورون يكون بوزيتيف يدور في السيركوي بوزيتيف. نقلبوا لي بورن تاع الاخرى دي سي فولتاج تاعنا يولي يمشي الكورون بالعكس، تعطيك الاخرى بالعكس. باش نتفاهموا مليح، دوك نفترضوا نتايا عندك دو بين ولا عندك دو بورد، وحده بلس 5 فولت وحده 0 فولت، هذاك واش تقصد هكذا؟ لا اني جاي الوريجين هذا واش عندك 5 فولت وعندك 0 لاماس. دوك انت هذوما واش كيفاش تبرونشيهم باش تحصل على موان 5 فولت؟ 5 فولت هذه اللي عندك الوريجين وين تحطها، وال0 فولت تاعك وين تحطها؟ اختي 0 فولت. 0 فولت نحطها في صوتي. 0 فولت تحطيها في لاصورتي، تما كي حابه لاصورتي تاعك تخليها 0 تقعد دائما 0 في لاماس. نو تخرج لي نيجاتيف. واش تخرج نيجاتيف؟ لو كان دير كيما تقولوا شنو معناتها 5 فولت نبرونشيها في لاماس. بعد داك يصرى لي كل سيركوي. سينو ما نزيدو انفرسور واحد اخر. سينو نزيدو انفرسور. وي انفرسور تيبقى لك مشكل. انت باش تحصل على طونسيون نيجاتيف في لومبليفيكاتور تاعك، لومبليفيكاتور تاعك لازم يكون ماليمونتي طونسيون نيجاتيف. صافي. في سي سي بلس في سي سي موان. ما يقدرش هو يكون ماليمونتي بالبلس بلا طونسيون بوزيتيف ويعطيك طونسيون نيجاتيف. لا طونسيون سورتي تاع لومبليفيكاتور ولا تاع سيركوي توجور تكون محدوده بلي طونسيون دو بولاريزاسيون. واسكو جاز عليكم مصطلح تاع لي زاليمونطاسيون ديكوباج؟ لا زاليمونطاسيون ديكوباج. دونك هادو نوع تقراوهم ان شاء الله في كي تلحقوا الماستر 2 ان شاء الله في الكترونيك دو بيسونس افونسي. دونك هادو لي سيركوي هما سي دي فورم داليمونطاسيون، سي دي سيركوي داليمونطاسيون. ليليمون اسونسيال تاعهم تكون فيهم اون بوبين. هادو معلومات عامه برك ما نعطيكمش اون ديتاي، بون اللي يحبوا بعدا يتوسع فيهم يتوسع فيهم. دونك تكون فيهم جيرالمون اون بوبين اندكتونس، يكون فيهم ان ترانزستور يخدم مود كوميوتاسيون، وتكون فيهم اون ديود، وتكون ثاني ان كوندونساتور. دونك هادوما يتكونفيغوراو دو تيل سورت نقدر سوا ابارتير من طونسيون صغيره 5 فولت نقدر نخرج منها طونسيون كبيره عليها، مثلا ب 5 فولت نقدر نحصل على 12 فولت، هذا مثال. ولا نقدر من طونسيون بوزيتيف نحصل على طونسيون نيجاتيف، من 5 نلقى موان 5 موان 12. هادو بلونغلي يقولوا لهم هادو اللي يقولوا لهم انفرتر ولا كان يقولوا لهم الباك بوست. دونك غادي نغلقوا القوس، روحوا ليكزارسيس 4. L'exercice 4. عندي le circuit de la figure 3 est un thermomètre qui utilise un PT100 بين قوسين عطاني لي بارامتر تاعو، دونك 100 اوم اللي هي الار 0 والفا هي لا سونسيبيليتي ريلاتيف 0.004 كيلفين موان 1 وين ا 0 degré Celsius. Le courant de référence، بون نشوفوا السيركوي تاعنا. دونك هذا هو السيركوي، راك تشوفوا هنايا هذا سي ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك. دونك انا اللي حاب ندير لا نيميريزاسيون تاع لانفورماسيون تاعي.
دونك هذا السيركوي ديفيرونسيال باردون هذا الا دي سي انالوج ديجيتال كونفرتر لونطري تاعو لي ديفيرونسيال هما لا بلوبار تاع لي ا دي سي تاع لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك تلقى فيهم بين واحد برك ولا اونطري وحده برك تكون بلوس وتوجور تكون ريفيرونسي بارابور على ماس دونك تكونوا اونيبولار ما تمزوري ان بوتونسيال ماشي اون ديفيرونس دو بوتونسيال راكم معايا وهادوما ا دي سي هادوما ديفيرونسيال حاله خاصه يمزوري اون ديفيرونس دو بوتونسيال تحط له لا ريزيستونس تاعك كابتور ريزيستيف تاعك دونك واش يمزوري لك الفرق الكومون لا ديفيرونس دو بوتونسيال ما بين طرفين تاع لا ريزيستونس بون نكملوا في السيركوي دونك هنا واش عندي طونسيون داليمونطاسيون تاع السيركوي 5 فولت نروح لا برونش الاولى عندي اون ريزيستونس تاع R1 ريزيستونس R1 ريزيستونس R1 لوتر كوتي تاعها نروح لونطري نون انفيرسوس تاع لامبليفيكاتور هاد لونطري نون انفيرسوس عندي ان نو هنايا عندي تحتو وشنو هذايا جينيراتور دو كورون دو كورون كونستون دونك هاد جينيراتور دو كورون بون في ليكزارسيس سماه ان كورون دو ريفيرونس دونك هاد الكورون سماه في ليكزارسيس ان كورون دو ريفيرونس دونك لا فالور تاعو صغيره 200 ميكرو امبير دونك هذه لا برونش الاولانيه لا دوزيام برونش عندي R2 بعد عندي ان روتور اللي جايني من لونطري انفيرسوس بعد عندي ان ترانزستور بون في هاد لو كا خيرو ان فات الترانزستور راني فيتشو ومن بعد في لافان عندي اون ريزيستونس اللي هي الكابتور ريزيستيف تاعي كاسكادي ولا انترفاسي على دي سي ديالي بون شوفوا هاد ليكزاز واش يحوس Bon, on a le circuit de la figure 3. Est un thermomètre. Le circuit de la figure 3 est un thermomètre qui utilise un PT100 le courant de référence 200 mA est très stable. L'ampli-op ou le FET dans l'histoire amplifie ce courant sans une erreur considérable. Bon, on a des معلومات l'ADC تاعي est un 25 bits, 24 bits. Donc il y a des mots binaires de 24 bits pour deux types différentiels, comme on expliqué, avec une plage d'entrée de 800 mV. Donc la plage d'entrée est grande. Il y a de 0 jusqu'à 800 mV. Donc la question تقول أنا أعطاني معلومة إذا كان l'étendue de mesure مثلا حاب ندير une mesure من moins 50 حتى 150 degrés Celsius. La question تقول calculer le rapport R1 divisé par R2 qui permet d'obtenir la plage d'entrée désirée. معنا لي سيركوي تاعي دوني حاب دونك السؤال واش يقول راني حاب نلقى لو رابور ما بين R1 و R2 وشنو هذا الرابور اللي ياسيوري لي اون طونسيون ماكس في الار تي تاع 800 ملي فولت معناتها كي تكون لا طومبيراتور ماكسيمال نسحق لا طونسيون اون بور دو ار تي لازم تكون لي 800 ملي فولت بيسكو علاش بيسكو الا دي سي تاعي هادي لا ليميت تاعو لا بلاج دو ميزور تاعو تحبس تما دونك ما لازمش نديباسيها ما لازمش تكون اون طومبيراتور اللي تعطيني باغ اكزومبل اون طونسيون تاع 900 ملي فولت ولا تاع 1 فولت دونك لازم نريسبكتي البلاج دو فونكسيونمون تاع الا دي سي ديالي دونك السؤال هو قال لي كيفاش نخير R1 بارابور ا R2 بون هنايا دوماج لا سوليسيون السيركوي ما في باجا وحده دونك نبقى شاك فوا طالع هابط معليش دونك في 1 كي ندير لا لوا دي ماي ناخذ هاد لا برونش باردون نبدا من في 1 ونجي رايح عطيني ليكواسيون تاع في 1 راني نستنى ليكواسيون تاع في 1
نروحوا لهاد لاماي بون ما اسموهاش ماي برونش، نروح هاد لا برونش من في 1 حتى 5 فولت. دونك اعطيوني لا فورمول تاع في 1. 5 فولت moins R fois I. Très bien. Donc V1 est égal à 5 volts moins R1 fois IR. Donc ici il y a la loi des mailles. Sens tel courant ندير لا فلاش تاعي سونس اوبوزي نتبع لا برونش تاعي. شكون هذا اللي يكتب في ليكرون بجون؟ دونك كي ندير لا لوا دي ماي نتبع لا برونش تاعي نلقى في 1 est égal à R1 fois IR moins 5 volts. Pardon, 5 volts moins R1 fois IR. وعلاش IR؟ اش غيتفوت في هذيك فوالا ميم كورون. شوفوا حاجه انتيريسونت هنايا، الكورون اللي فرض الكورون هنايا هو جينيراتور دو كورون كونستون، هو اللي فرض الكورون. دونك هذه 200 ميكرو امبير راح تجيني منها، تجي من 5 فولت كونستونت ما تزيد ما تنقص. دونك في 1 راح تكون 5 فولت موان R1 فوا IR. دونك هذه الاولى لا برونش الاولانيه. لا برونش دوزيام شيخ وي شيخ محسوب بهذه 5 فولت تعطينا الكورون نفسه. وي ماشي هي اللي فرضت الكورون، الجينيراتور دو كورون كونستون هو اللي فرض الكورون. 5 فولت هي شوف معايا 5 فولت هي لا سورس. هايدا بصح اللي فرض لا فالور تاع الكورون هو هذه، هو جينيراتور دو كورون كونستون. شيخ فاش نعرفوا بان سيركوي واحد اخر ولا شكون يفرض الكورون؟ كي نقول لك ان جينيراتور دو كورون كونستون معناتها الكورون تاعو كونستون. 5 فولت وشنو؟ سي اون سورس دو طونسيون كونستانت. دونك هنا السورس لا طونسيون هي اللي كونستانت ماشي الكورون. باغ كونطخ هنا الكورون اللي كونستانت هكذا. دونك هنا لا طونسيون مفروضه من هاد لا سورس والكورون مفروض من هنايا. دوكا لازم نخرج اون دوزيام ايكواسيون باش تنساوش بلي راني حاب نلقى علاقه ما بين R1 و R2. لازم نلقى علاقه بين R1 و R2. دونك خرجنا ليكواسيون الاولانيه V1 égale 5 فولت moins R1 fois IR. شكون يقدر يعطيني دوزيام ايكواسيون؟ تاع V1 تاع V1 دو بريفيرونس تكون فيها R2 باسكو انا اللي حاب نلقى علاقه ما بين R1 و R2. نضرب الR2 في الإي 0 شيخ. اعطيني كامل ليكواسيون كمل لي. 5 فولت موان R2 في الإي 0 يساوي V1. هذه تاع V1 يساوي V1. طيب بيان. وعلاش يساوي V1؟ خاطرش راهي تابعة V1 طيب بيان بيسك راني في مود لينيار، راني في مود لينيار. دونك V1 تاعي نلقاها هنايا. دونك لا ميم فاصون نقدر نخرج V1 تيغال 5 فولت موان R2 فوا إي 0. دونك هذه ليكواسيون الاولانيه. هذه ليكواسيون دوزيام. ندير لا سوستراكسيون، ندير الطرح هذه ناقص هذه ولا هذه ناقص هذه يخرج لي هذا الرابور. دونك R1 sur R2 est égal à I0 sur IR. دونك تقدروا تقولوا هذا السيركوي واش دار لي شغل امبليفيكاسيون دو كورون. دونك عندي ان كورون دو ريفيرونس صغير تاع 200 ميكرو امبير وهذا لو غان دومبليفيكاسيون تاعي. دونك كي تمولتيبلي R1 فوا sur R2 تمولتيبلي فوا IR نلقى الكورون تاعي اي 0. نعطيك اي 0. دونك كوم سي عندي ان امبليفيكاتور دو كورون. بون دوكا نكملوا مازال ما كملنا. عندي حاجه ثانيه في ان هي لا طونسيون دونطري تاعي. طونسيون دونطري بارابور ل ADC تيغال شحال بلا لوا دون RT فوا اي 0. اي 0 دونك RT فوا اي 0. دونك هنا كيما قلنا من قبل R150 فوا اي 0 تيغال 800 ملي فولت. دونك انا عوضت RT عوضتها ب R150. وعلاش؟ شنو غادي يقول لي وعلاش؟
ماكسيموم. فوالا بيسك انا نخدم في الماكسيموم في 800 ملي فولت. دونك 800 ملي فولت لازم تقابلها لا تمبيراتور ماكسيمال. بون ماشي بالضروره لا تمبيراتور ماكسيمال، لازم تقابلها لا ريسونس ماكسيمال. بيسك علاش هنا عندي لا ريسونس راهي تزيد مع لا تمبيراتور. لو كان جيت العكس، تخيل لو كان جيت العكس، كان جيت لا ريزيستونس تنقص مع لا تمبيراتور. هنا في هذه الحاله نخيل لا تمبيراتور مينيمال. دونك في الحقيقه تهمني لا ريزيستونس. دونك 800 ملي فولت لازم تقابلها لا ريزيستونس ماكسيمال تاع ار تي. دونك في هذه الحاله تاعنا باسكو البي تي 100 كوفيسيون تاعو بوزيتيف، دونك ار 150 فوا اي 0. دونك 800 ملي فولت دوا كوريسبوندر à la valeur maximale de t. بون في هذه الحاله برك وعلاش بيسك ار و تي يتبعوا بعضهم، ماشي توجور تبع لا فالور ماكسيمال دو تي. دونك هنا نكالكولي ار 150 ليكواسيون تاع ان بي تي 100 ولا اون بي تي 100، نعوض لي بارامتر تعطاهم لي، عندي الار 0 وعندي الالفا. دونك نعوض بك لا تمبيراتور نلقاها 160 اوم، نلقى ار 150 160 اوم. دونك في هذه الحاله كالكولي اي 0. دونك اي 0 واش شحال لازم تكون؟ لازم تكون 5 مليون 5 مليون امبير. 5 ملي امبير هكذا. دونك في هذا دوكا نقدر نجاوب على السؤال تاع ليكزارسيس. لو رابور تاع ار 1 سور ار 2 اللي هو اي 0 سور اي ار، دونك 5 مليون امبير سور 200 ميكرو امبير تيغال 25. دونك كي نخيل لو رابور تاعي ار 1 سور ار 2 اللي هو الغان دومبليفيكاسيون تاع الكورون، كي نخيرو 25 في هذه الحاله الكورون تاعي اي 0 راح يتومبليفي يولي بون الكورون تاعي اي ار دونتري راح يتومبليفي يولي اي 0 تيغال 5 مليون امبير. في هذه الحاله لا طونسيون دونتري تاع الار دي سي ماهيش راح تجاوز 800 ملي فولت. دونك هذا هو ليكزارسيس تاعي واش حابين ندير. نعطيكم سؤال. شنو هو لو رول تاع الترانزستور هنايا؟ جينيرالمون لي سيركوي دو باز اللي قريناهم ولا اللي نعرفوهم، الروتور من الموا لا سورتي يكون فيها اون ريزيستونس كيما هنايا. لو روتور من الموا لا سورتي فيها اون ريزيستونس دو روتور، اون ريزيستونس دو فيدباك هكذا. في هذه الحاله لو روتور كيما راكم تشوفوا راهو فيا ترانزستور. دونك واش هي الفائده تاع الترانزستور هنايا؟ تخيلوا في بلاصه الترانزستور كان جات عندي ريزيستونس، مثلا تكون عندي ار 2 هنايا ريزيستونس واحده اخرى هنا دو روتور، بعدين كملت حتى الار تي. واش يصرى؟ الكورون ينقص ماشي فوق طري بيان كمل دير طري بيان. اللي قال دوكا الكورون ينقص، بون ينقص ولا يزيد ما يهمناش، السؤال واش حيكون لو مام. لو كان ما يكونش ترانزستور، لو كان تكون ريزيستونس الكورون هنا راح يكون اي 0 يجوز هنايا، واش حيكون لو مام اللي حيكون في الار 2 باسكو علاش راح يتبدل مع الكورون سورتي تاع لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. دونك سوا هذا بون هذا اللي جاي من الار 2 يزيد مع اللي خارج من لومبليو باش يعطوني اي 0. دونك لا ليست راح تكون صعيبه، راح تكون معقده. هنا لافونتاج تاع الترانزستور وشنو؟ الكورون اللي يدخل له الترانزستور يفيتشون ما قريتوهم ياك؟ قريتوهم. دونك بارمي لي كاركتيرستيك تاعو هو الكورون دونتري تاعو، الكورون تاع لا غري تاعو ولا تاع الجيت تاعو اللي براتيكمون نيغليجابل بلي نانو امبير ولا بلي بيكو امبير. دونك الكورون اللي يجي في الدرين ولا يخرج من السورس كيف دونك قلنا الكورون يكون كونستون. هذه حاجه، هذا لافونتاج الاولاني. شكون يزيد حاجه واحده اخرى؟ يبروتيجي في لا دي سي، يبروتيجي في الا دي سي من ماشي بروتيجي. باش لومبليو ملوش كورون كبير.
نعم واش قلت لي؟ لومبليوب ما يلحقوش كورون كبير. ما يلحقوش ولا ما يخرجش كورون كبير. بون السؤال تاعك نصه الجواب تاعك نصه صحيح. دونك هنا لومبليوب معروف، لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل جينيرالمون معروفين باللي ماش سي با دي سورس دو كورون، مش كما لي ترانزستور. ترانزستور في حد ذاته، بون نحكي على البيبولار، بون ميم ايفيتشن في حد ذاته هو سان امبليفيكاتور دو كورون. ايه ولا لا؟ نعطي له كورون دو باز صغير يومبليفي مولتيبلي فوا بيتا يتومبليفي لي كورون. دونك ترانزستور نقدر نعتبره اون سورس دو كورون. بار كونت لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل لا. لي زومبليوب سبيسيال مثلا اللي تلقاهم يتباعوا يسموهم كورنت سورس امبليفاير ولا هاي كورنت سورس امبليفاير، هادوك اللي يلحقوا الماكس تاعهم يلحقوا 20 مليون بير 20 مليون بير. بار كونت لا بلوبار تاع لو راست تاع كاع لي زومبليوب الكورون تاعهم يكون فابل. دونك في هذه الحاله جبت الترانزستور تاعي هو اللي يقوم بهذا الدور. دونك هو اللي يمد لي، دونك هو اللي يخرج لي كورون والكورون يجوز منه هكذا. دونك لومبليوب تاعي ما نفورسيه باش يمد لي ان فور كورون. دونك يقول فور كورون معناتها سي ريلاتيف، ماشي نحكي على ان امبير ولا فونتاج. كاين افونتاج واحد اخر، قلنا الكورون كونستون، قلنا الحاجه الاولى قلنا الكورون كونستون. بون باردون، الحاجه الاولى قلنا الكورون اللي يجوز فيه ار 2 هو اللي يجوز فيه ار تي. لا جوستوم هكذا. دونك لاناليز تجيني سهله. الحاجه الدوزيام قلنا الكورون تاعي، بون لومبليوب تاعي ما نفورسيه باش يخرج لي كورون ولا ان فور كورون ولا ان ريلاتيفمون فور كورون. حاجه ثالثه مهمه جدا هي هاد الكورون مهما تكون لا فالور تاع ار تي حيقعد كونستون، معناتها يلي انديبوندون دا تمبيراتور. اذا كانت لا تمبيراتور موان 50 ولا 150 اي زيرو راح يكون لو ميم. فهم؟ بار كونت كون ما جيش ترانزستور حنا نابليكي لا لوا دوم. ايه ولا خلي انا الكورون كفايه يقلع في الاول يجي من لا سورس من السانك، يجي من السانك. وكي يدخل لومبلي من جا ترانزستور. نعم يدخل ترانزستور بصح القيمه تاعو شكون اللي يفرضها؟ تفرضها ليكواسيون هذه اللي لقيناها من قبل. راكم معايا؟ دونك القيمه تاع الكورون هذا تاع اي زيرو منين تجي من لو رابور ار 1 سور ار 2 اللي هو الكان دومبليفيكاسيون، وتجي من الكورون دو ريفيرونس اللي هو اي ار. دونك القيمه تاعو ما يفرضهاش ترانزستور، القيمه تاعو مفروضه من ار 1 ار 2 و اي ار. هو لا سورس تاعو 5 فولت هكذا. دونك تروازيام افونتاج قلت لكم بلي مهما تكون لا فالور ار تي اي زيرو راح تكون كونستانت. دونك تقدروا تقولوا بلي ابارتير une source de courant ou une source de faible courant crée une source d'un courant constant qui est plus important. كيفاش تعرفوا عندك une source de courant؟ معناتها مهما تبدل لا شارج تاعك الكورون يقعد كونستون. راكم معايا؟ بار كونت لو ماجيش عندي ترانزستور، لو كان ماجيش عندي ترانزستور افترضوا عندي ريزيستونس نابليكي لا لوا دوم، معناتها الكورون تاعي راح يتولي يتبدل مع لا طونسيون ويتبدل مع لا ريزيستونس. اوكي دونك كريت une source de courant constant à partir d'une source de courant faible. دونك هذا السؤال الاول جاوبنا عليه. بون بقات لي دوزيام كاستيون. calculer la valeur théorique de la résolution de mesure. Bon, هنا كانت كاينه une erreur في لا سوليسيون. دونك كوريجيتها البارح، عاود حطيت لكم لا سوليسيون جديده في البلاتفورم، عاودوا تيليشارجيوها، ما دوكا تتبعوا معايا بعد تيليشارجيوها. دونك الهدف والغرض تاع لا كيسيون calculer la résolution تاع لا mesure. ولا ريزوليسيون معناتها وشنو هي لو شونجمون مينيمال اللي نقدر نميزوريه. معناتها الكابتور تاعي ولا السيستم تاعي اسكو يقدر يميزوري ان شونجمون تاع
0,1 degré 0,5 1 معناتها شنو هو الشونجمون اللي نقدر نديتكتيه. قال عندي 25 فولت برا لا طومبيراتور اكستيريور هي 25 فولت، لا طومبيراتور تبدلت ولات 25,5. دونك اسكو المونتاج تاعي السيركوي تاعي اسكو يقدر يفيق لهاد الشونجمون ولا لا. دونك لا فالور لا غروندور لا طومبيراتور مينيمال ولا لو شونجمون طومبيراتور مينيمال كون بو ديتكتي هو لا ريزوليسيون. دونك هذا واش طلبت مني لا دوزيام كيسيون. والحاجه الاولى لا ريزوليسيون راهي ليميتي بالبا تاع الA D C. دونك الA D C واش يدير يحكم دي شونجمون انالوجيك دي طونسيون انالوجيك يرجعهم دي فالور نيميريك. دونك دي فالور ديسكريت اللي كاين بيناتهم دي با. باغ اكزومبل يخرج لك بون دي غروندور نيميريك اللي قابلهم دي غروندور دي فالور دو طونسيون. مثال قال في 800 ملي فولت 850 900 950. دونك هذا هو البا تاعي. دونك هنا المطلوب نكالكولي لو با تاع الA D C تاعي. كيفاش تكالكولي لو با؟ غنسقسي فيكم. La plage, justement, la plage. La plage, très bien. Sur 2 puissance la résolution, nombre de bits, moins 1 à 0. Voilà. Donc هذا هو لو با تاع الA D C تاعي. دونك لا بلاج تاعو الفارياسيون تاعو وفي هاد لو كا يتبدل من 0 ل 800 ملي فولت على لا بريسيزيون تاعو. دونك في هاد لو كا قال لي 25 بيت باردون 24 بيت. دونك لو مو بينار تاعي 2 بويسونس 24 موان 1. بون هادي واش معناتها؟ واش معناتها 2 بويسونس 25؟ معناتها الA D C تاعي يقدر يخرج لي 2 بويسونس 24 مقدار قيمه 2 بويسونس 24 فالور. كي نقول لكم عندي ان سينيال انالوجيك. سينيال انالوجيك عنده انفينيتي فالور ما تقدر ياخذ كاع القيم 800 ملي فولت 800,1 800,11 800,111 تيوريكمون ياخذ كاع القيم. دونك سي فونكسيون كونتينيو اللي عندها انفينيتي فالور. دونك الA D C واش يدير؟ ياخذ غير كالكوزان ما ياخذهمش كاع. دونك يدير لا ديسكريتيزاسيون لا نيميريزاسيون ياخذ غير مجموعه من القيم. دونك هذه القيم هذوما الفرق ما بيناتهم ولا لو با ما بيناتهم هو كونستون. قال باغ اكزومبل شاك 5 نانو فولت ولا شاك 5 ميكرو فولت ياخذ فالور. دونك كيفاش تكالكولا؟ عندي 800 ملي فولت على 2 بويسونس 25 موان 1. دونك نلقى لو با تاعي معناتها هنا واش معناتها؟ معناتها شاك 47.68 نانو فولت عندي اون فالور. معناتها عندي اون فالور اللي عندها ان كود نيميريك يقابلها. بون دوكا لازم ديتيرمينيو لا بلاج دو فارياسيون دو في ان. حنا على بالنا بلي لا طومبيراتور تبدل من موان 50 حتى ل 150. ما على باليش في ان من تبدا. وعلى بالي بلي تخلص في 800 ملي فولت. كالكولينا هنايا بور اون طومبيراتور تاع 150 دوغري سلسيوس باردون بور اون طومبيراتور تاع 150 دوغري سلسيوس لازم تقابلها 800 ملي فولت. هذه على بالنا بها. مي كي تكون موان 50 اللي هي لا فالور كي تكون موان 50 شحال لا طونسيون اللي تقابلها؟ هذه ما على بالناش بها. دونك كالكوليوها. بون حاجه الاولانيه كالكوليو لا ريزيستونس ار موان 50 مثلا لا ريزيستونس تاع الكابتور ريزيستيف تاعي à 50 degrés Celsius. En fait le cas نلقى une résistance تاع 80 ohm. دونك اون واش عندنا هنا تبعوا مليح. دونك تي كي تبدل من موان 50 حتى ل 150 دوغري سلسيوس ار تي تاعي تبدل من 80 حتى ل 160. 160 لقيناها هنايا. في ان فاغي منين ل 400 ملي فولت ل 800 ملي فولت. كيفاش لقينا 400 ملي فولت؟ كيفاش؟ نعم كيفاش لقيناها؟
درنا لا لوا دوم. عندي اي 0 وعندي لا ريسونس 80. اي 0 هي 5 ملي امبير ملتيبليها في 80 اوم، نلقى لا طونسيون يتقابلها، دونك هي 400 ملي فولت. دونك كي تكون تي تبدل من موان 50 ل 150 دوغري سلسيوس، في ان تاعي اللي هي لا طونسيون اللي حتى تنجيكتها في الا دي سي تبدل من 400 حتى ل 800 ملي فولت. دونك هنا ندير لا ريغل دو 3. كي لا طومبيراتور تاعي تبدل من 150 لموان، بون هنا ندير دونك تقدر نحط لكم ديريكت لا ديفيرونس هي 200. بعد كي دير 150 ناقص 5 تلقى 200. مي درت لكم هكذا باش تفهموا. دونك ان شونجمون من 150 حتى ل 50 يقابل ان شونجمون من 800 حتى ل 400. دونك كي يكون عندي ان با اللي هو تاع الال دي سي كالكوليناه من قبل، يكون عندي ان با تاع 45.68 نانو فولت، شحال لو شونجمون تاع طومبيراتور اللي يقابلو. دونك هذه لي كواس لا ريغل دو 3 تاعي. دونك يكون عندنا شونجمون تاع 200 دوغري سلسيوس نقسمو على ان شونجمون تاع 400 ملي فولت فوا لو با تاعي، نلقى لا ريزوليسيون اون طومبيراتور. شحال نلقاو 24 ميكرو دوغري سلسيوس. واش راكم تلاحظوا هنايا؟ سونسيبل بزاف هاد لو كابتور هذا. ما فهمتش هذه التالية هذه شيخ. لا ريغل دو 3 تعرفها؟ هذه لا كيسيون تاني ما فهمتش كيفاش كسبت شيخ. ما فهمتش هاد الكالكول ليكواسيون الاخرانيه ولا نعاود لك من الاول؟ هذه الاخرانيه برك شيخ. لا ريغل دو 3 فاهمها؟ لا مي تعرف لا ريغل دو 3؟ سي نعرف. دونك هنا كيكون عندي ان شونجمون هادية، هذا 150 موان 50 سي ان شونجمون تاع 200